واحد السيدة جات عندي تقول لي شوفي بنت الناس واش تزوجي بواحد السيد يسترك وتستريه. قلت لها ماشي مشكل. شكون دابا هذه اللي جات عندك؟ بلاتي، هذه اللي جات عندك واش انت ساكنة حداها، جارتها، كتمشي معاها لنفس الملهى الليلي اللي كتمشيو ليه ولا شنو؟ لا، كتجي عند دوك الناس اللي انا خدامه عندهم، شي ناس كنت خدامه عندهم. اييه. كتجي لعندهم، شافني بحال هكا، قالت لي بنتي واش تزوجي بواحد السيد. ديك الساعة نقول لك الحكت 17 عام ولا انا عاد نقتصر لك سميتو. وكيفاش انت كنتي كتقدري تكوني في ديك بلاتي هاد 17 عام ولا هاد الوقيته اللي تعاطيتي للخمر، كيفاش انت كنتي كتقدري توفقي ما بين السهر ديالك بالليل والخدمة ديالك في الصباح؟ سي مصطفى بالعربية وليت شمكاره. صراحة نقولها لك. ما شنو علاش؟ نقول لك راه تنفرق ما بين الليل والنهار ولا لا. واخا، وليني هاد الحياة هكا ديال الضياع اللي انت عشتيها، واش كانوا الناس كيقبلوا عليك انك تجي تخدمي عندهم؟ الا درت بحال هذيك الحالة ما كنمشيش. انت كتكوني صحية وماشي طبيعية. ما كنمشيش، راه وليت كاريه محل حاسبين ليا ب 4000 ريال. وليت كاريه محل ب 4000 ريال، ما كنمشيش. ماشي هذوك الناس كنمشي عندهم ناكل عندهم ونبات عندهم ونشقى عليهم ندير لهم اغراضهم، لا. انا نشقى عندهم وكنرجع، ولكن ملي تنكون في هذه الحالة ما كنمشيش. اييه. فهمتي؟ ما كنمشيش. قالت لي، قلت لها مرحبا، الا بغاو مرحبا. وهاد السيدة اللي كانت توسطت ليك وجات وداك الشيء، كانت تعرف الحالة ديالك؟ كانت تعرف باللي مثلا انت ضايعة، مثلا كتشربي، كانت كتعرف كل شيء؟ حكيت ليها كل شيء. قلت لها الواقع. وشنو اللي خلاك تحكي ليها؟ واش حيت كتشوفك ولا شنو؟ كتشوفني كنبكي كل ساعة، ما كنسكتش من البكا. كنبكي وكنسهى. كنكون جالسة ولكن عقلي كيذهب. ما تيبقاش عندي، ما تنبقاش نفكر. ماشي ديال راسك. انا ما متحكماش في راسي. ولا داك السيد ولا جا عندهم شافني قال لهم صافي هذه غادي نتزوج بها. وهاد السيد مال فين كتعرفوه هي؟ كيف شنو هي الصورة اللي قدمته لك بها؟ شنو قالت لك عليه هي بعدا؟ هي اصلا ما قالت ليش، راه ما قالت ليش عليه الحقيقة. اش قالت لك هي بعدا؟ هي قالت لي راه واحد السيد باغي يتزوج، واش تزوجي به؟ صافي. انا من ديك الحالة قنعت، شبعت لانني ماشي بنت هذيك الطريق، بغيت عين نستر راسي. قلت لها صافي مرحبا. قالت لي راه كبير عليك شوية في العمر. قلت لها ما تيهمنيش. هو ديك الساعة عنده 36 عام. علاش ما كانش كيهمك الكبر، علما انك كنتي صغيرة في 16 17 عام؟ ما كيهمناش الكبر على حقيقة، عشت في الزنقة بزاف. بحال عييت، بحال الطاقة تاعتي ما بقاش تقبلت ليا شي حاجة اللي فيها العيا. انا قالتها لي السي مصطفى، قالتها لي بشي 3 ايام ولا 4 ايام، جات عندي، حتى جات عندي امي وجات عندي وحده في خواتاتي جاو عندي لمراكش. من هي سيدي ربي ملي جاو لعندي ولينا جينا انا وهمايا وهذاك السيد وجينا للدار لعند والديا. دابا شكون اللي كنقص بلاتي؟ شكون اللي كنقصد هاد الوالديك ولا الوالدة ديالك واختك وداك الشيء؟ شكون اللي كان جابهم عندك؟ لانهم انايا كنت ما كانش عندنا، ما كانش ديك الساعة ما كانش عندي تليفون، ما كانوش اصلا تليفونات ديك الساعة في ديك اللحظة. داكشي اللي خلاني نسولك هذا السؤال. كان عند واحد خالي اللي كان عنده التليفون، كاين في سوق السبت. هو مدير ديال ال collège، كان عنده تليفون وانا كنتواصل معاه. وقلتي لي بلي راه بغيت والدي يجي وراه كاين واحد ولد الناس براني بغيت نتزوج. لا لا لا. لا ما قلتيش بحال ما هكا، ما تخبريش. هو اللي قال لهم ها فين كاينه. ها البلاصة راه كاينه في مراكش، ها كيفاش وها كيفاش. المهم جاو. حيت انا كنت رسلت لهم رسالة. رسالة كانوا على الرسائل. واخا. المهم عطيتهم العنوان وعطيتهم فين كاينه. ايه. حتى جاو لعندي. جاو لعندي ما باتوش وما والو، عا وصلنا، عا هما وصلوا، حنايا جينا شدينا الطريق وجينا. وصلنا للدار ديالنا، بتنا في حفظ الله. الصباح با مشى با عند العدول، جابوا للدار، تكاتبنا انا وهاد السيد. به فيه. مشى هاد السيد رجع به فيه. رجع هاد السيد مشى هاد السيد ما بلاتي ما عبروا الوالد ديالك، ما قلتوا بلاتي تمشيو تشوفوا عائلته كي دايرة، ما فهمتش. لا لا لا. وشنو كنتي كتعرفي على هاد السيد قبل ما تزوجي انتيا؟ ما كنعرف عليه والو، شي حاجة كنعرفها عليه ما كنعرفش عليه لا الكثير لا القليل. وهو مني جا عندكم قبل ما يدير الباك هاد القضية ديال العدول، جاو عائلته؟ ما جاش، لا حتى واحد ما جا. حتى واحد ما جا. جا مع امي ومع اختي وانا. جا معاكم نتوما. جينا شدينا الصينه، جا معنا حنا. اييه. شنو كاين، شنو درت، ولا تكاتبنا ما باتش، عاد تكاتبنا. هو مشى للدار البيضاء، لاخاطش هو تيسكن في الدار البيضاء وتيسكن في مراكش. مشى ساكن، مشى للدار البيضاء. هو عنده امراة وعنده جوج، عنده وليد وامراة حامله ليه بولد اخر. بلاتي انا ما فعلميش. وراه داكشي اللي كتقول لنا شي حاجة غير بشوية باش يلاه نشدو معاك الخيط عاوتاني في هذه القضية ديال المراة. بلاتي. بلاتي وبشويه عليك. دابا انا خلي المراة ماشي مشكل، وخلي داكشي كله وعاودي لي انا غير على داك التزويجه. انت مني كتبتي انت وياه بقيتي انت في دار الوالد؟ بقيت في دار با. هكاك. شحال بقيتي في دار الوالد؟ سيمانه. اييه. بقيت سيمانه. اييه. عيط ليا، ركبت مشيت لمراكش. اييه. ملي مشيت لمراكش كرا الدار، كرا ليا الدار في باب دكاله في مراكش. واخا. سكنت فيها واحد المدة قصيرة. اييه. قال لي يا امينه، قلت لي نعم. قال لي راه انا غنمشي حتى للدار البيضاء، رانا غادي نتحاسب مع هو ديال داكشي ديال الحمامات، غادي نتحاسب معاهم في la caisse وغادي نجي. اييه. قلت لي ماشي مشكل. قال لي ما تخافيش، ما حتى شي حاجة، ما كاينش اللي يأذيك. واخا. انا غادي نعيط للسيدة اللي كاريه لينا تهبط بنتها لعندك وغادي تعود تبات معاك وتضل معاك. انا راه عيله مشيت، رانا غادي نرجع، ما غاديش نتعطل. واخا. هادشي اللي كنتي عارفه في الاول. هادشي اللي عارفه في الاول، قسما بالله وربي كبير الا هادشي اللي عارفه في الاول. اي راه حتى حنا قلنا لك غير سيري معنا خطوة بخطوة تنوصلوا لداك الشيء اللي بغيتي توصلي ليه. انا لا، انا باغا نوضح لك، نوضح لك مزيان. ما غاديش اللي ما عرفش كيفاش نعاودها لك. صافي داك الشيء حتى انا اللي بغيت. اييه. ايوا صافي. وليت سميتو ولا هو مشى للدار البيضاء، شديت انا هذيك الدار، جمعت داك الفراش اللي عطا الله، بديت تنخمل في الدار، حيت هو راه مشى بحال مشى مع المغرب. اييه. بحال اليوم مشى مع المغرب، بات تما في الدار البيضاء، غادي يجي غدا في الصباح مع شي 11 ديال النهار. انا ما عولاش عليه باش يجي في هذيك اللحظة. هو راه مشى جاب المراة ديالو. اذا جاي يجيب المراة. جايب المراة كاينه في الدار عنده في الدار البيضاء. اييه. جاب معاه المراة. اييه. لانها حتى المراة ما في راسهاش واش تزوج عليها. صافي بكر بها مع الصباح جابها عندك. جابها بكر بها مع الصباح جابها لعندي. اييه. انا طلقت الماء كنجفف في هذيك الدار في داكشي اللي عطا الله. اييه. حتى تيدق طلت المراة بلا ما نذكر الاسم ديالو، طلات المراة من الفوق قالت لي يا امينه راه فلان. أيه. فلان راه عنده السوارت، ما قالت غادي نجي دابا. وهو راه هدا المراة للقهوة اللي كاينه في باب دكاله وجلسها. قال لها شنو كاين؟ قال لها جلس هنا تنجي. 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 اييه. هي اصلا راها قلبات له الفيستا ولقات فيها الروسي ديال العقد. هكا جات بالفيستا ولا جات عقلبتها ولا اللي تيعلم وصارت فيه العقد. قالت عاود دابا هو جا بغا يعبر وماشي مشكل، جا بغا يعبر بعدا في الدار اش كاين، عاد يجيب المراة. وليت شنو انايا بلا ما قلت انايا بغيت، قلت ليه وانا غنكمل هاد الدار، قال لي لا لا راه بغيت نتغدى انا وياك على برا، يلاه نخرجوا. تميت غادية دايرة واحد هذا عامك الاول صغيرة في عنقي. هذا عامك الاول معاه ياك؟ ماشي العام الاول، العام الاول راه يلاه قلت لك شي، انا جلست في الدار ديالنا سيمانه. اييه. يعني راه 15 يوم ولا 20 قول راه يوم، هذا قول ما كاملة هذا حتى شهر كاع، هادشي اللي كاين. اييه. وليت السي مصطفى دايرة واحد السلسلة صغيرة ويقول لي درقي هذيك السلسلة. قلت له علاش؟ قال لي ما تعرفي الوقت هادي. انا ما بغاش يقول لي راه المراة كتسنى فينا في القهوة. صور الصدمة اللي هي قوية. كي دخلنا مع الباب ديال القهوة، بغينا نجلسو، جا الدري بجري عنقو بابا بابا. تصدمت. تصدمت. قال لي تعالى ها فين نجلسو. جلسنا، قال لي سلم على هاد المراة، سلمت عليها. وهاد الولد اللي أنا جا ما عرفتش، عنقو. أنا هي راه عارفاني. هي راه عارفاني بانني رانا مراتو مشي يجي. الثانية. لا، انا مرتو، ولكن انا ما عرفتهاش. وهاد الولد قداش ما يكون عرفتهاش. واللي عنقو قال ليه بابا بابا؟ تكون سي مصطفى تكون في عمره ديك 3 سنين وشي نص. واخا. تكون شي 3 سنين ونص. قال لي بابا بابا عنقو، قال لي جلسي في هذا الكرسي. جلسنا، جاب لنا طاجين، ما تاش بغات تهبط ليا الماكلة ولا بغا يهبط ليا الماء نشربو. قلت ليه اشنو؟ هي تقول لي، قلت لي يا امينه انت كتبتي عليا وانا كتبت عليك، ما عندنا ما نديرو، خصنا غير نشوفوا حل مع هاد السيد اشنو غادي يدير معانا. صافي، حطاتك امام الامر الواقع كاع. كملت لي اللي بقى. اي قالت لك شوفي انت كتبتي عليا امينه وانا كتبت عليك. انا راه عارفه، قالت لي انا راه عارفه كنتي مغدوره وانا مغدوره، ولكن خصنا نديرو حل مع هاد السيد اللي هو يمشرك لينا. اليوم امينه راه تشركنا، ولكن غدا راه غادي نكونوا انت وليدات وانا عندي وليدات. خصنا نهضروا انا وياك، نتحد انا وياك على كلمة. وهو ينوض هو من ناض هو من كرسيه. ويمشي ويقول لك تفاهموا بيناتكم. نقزات هي بالمنطق ديال يجلس نوضحوا الامور قدام بعضياتنا، ما تمشيش وتخلينا مع بعضياتنا. جلس حتى تنفكوا هاد الحكاية نفكوها بيناتنا. دابا هادي شي حوايج دابا تتبدا تتبان في هاد العلاقة، يعني كتبان لك شوف سبحان الله العظيم. دابا هادي المراة ديال 96، يعني في واحد المرحلة من مجايله ديك المرحلة ديال التسعينيات الواقعة كما كنقولوا. وهاد المراة هادي شافت انه مثلا توضح الامور، اللهم هذاك الراجل، حيت قوامه الراجل والقدرة ديالو هو كيفاش يحتوي المشكل، كيفاش يقدر مثلا بين هذيك المراة والمراة هذا يكون هما ماشي يهرب ويخليكم بجوج. هي هادشي اللي شافت. هادشي اللي شافت. صافي ولينا هضرنا. قالت لي شوف هي بنت الناس وانا بنت الناس، هي بنت الجواد وانا بنت الجواد، اسمع لي نقول لك ولد الناس. قال لي شنو؟ قالت لي الحاجة حنا غنتفاهموا ويقدر نعيشوا في دار وحده. ولكن حاجة غنقولها لك تحيد عليك السكر. هكاك، لانه القضية في تحيد هذا عليك السكر. هي بعد حيت هي دابا تحيد عليك المراة السكر. الاولى كانت متقبلاه بوحدها، ولكن ملي غادي تولي هي وانتي ولادك وولادو وزايده بالخمر، يعني بالنسبة لها المراة شوف كيفاش حتى هي شافت الامور يعني بهذا الشكل. شوف الامور كيفاش غادي توقع من بعد. هي هكا تتشوف الامور كيفاش غتوقع من بعد. قال لها كان واعدك صافي الا تلاقيتو بجات انا غادي نحيدو. ما غاديش يبقى. اشنو قلت لهم انا؟ قلت لهم يلاه صافي دابا حنا تفاهمنا. عقبات جددت معايا السلام وجددتو معاها واتفقنا بلا ما تاديني ما ناديها. قلت لها واش تيدروكا يلاه تشربوا كويس ديال القهوة ولا كويس ديال اتاي ويجعل ربي خير. ناضت جات معايا انا ملي كنت طالقه داك الماء، هذيك البنت اللي كتبات معايا مولات الدار بنتها. هي جمعات لي مسكينه عقبات كملات. جينا لتما كي لحقنا للدار قال لك ما تعمري لا قهوة لا اتاي، جمع الرحيل تاعك غادي نمشيو. نجمعوا في دار وحده. فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو للباديه. واحد البلاصة ورا مراكش المزوطيه. هي مزوضه. مزوضه غادي نمشيو. في الاول ما بغيتش، قالت لي عايا الله عليك لا من عايا الله. هو اشنو قايل ليها؟ قايل ليها رايعين ديوها غير 3 شهور ولا شهرين وراها ما تحس بيا حتى نطلقها عليا انا. فهمتي كيفاش؟ قال لها زعما مادام ان هاد السيدة كتبت عليا وعشت معاها وداكشي باش نرضيك انا غير غادي نديوها. باش ما يكونش عندي تكاليف كثيرة، وصافي راه 3 شهور راه غادي صافي نشوف كي نصرفها ونبقى انا وياك. ولا شهرين راه غادي نفك معاها. واخا. مشيت السي مصطفى، انا باقا صغيرة وما عارفاش الحروبات كيفاش دايرة. واخا. مشيت وليت عايشه معاهم في قلب الدار. اييه. كنطيبوا الطياب، كتمشي تدفع ليا الماعن في الكوزينة وتخليهم، كنوض كنغسلهم، تنقول شي بس ما كاين، انا اللي تعديت وانا اللي ظلمت. كتلقي على راسك اللومه، كتقولي انا اللي جيت في حياتها. كنجمع الماعن، كنجمع كلشي، كنتصرف في الدنيا. وللاسف انت صغيرة وما عندكش، شوف هو كاين دابا انت صغيرة وما عندكش، انت صغيرة وما عندكش العلم على هاد ان هذا الراجل مجوج، ومع ذلك كتلقي باللوم على راسك باللي انت اللي جيتي زعما تعديتي عليها. انا ظلمتها بحال انا ظلمت هذيك السيدة.